الرحمن الرحيم. اليوم عندنا وصفة لإزالة الكحة والسعال عند الأطفال. الرضع ولا الأطفال الكبار. الرضع نقصده من شهر حتى لشهرين ولا أكثر، واللي هو من شهر لشهرين ينفع بصفة طبيعية وبصفة جيدة جدا جدا. ولهذا اليوم حبيت نقدم الوصفة هذية باش تستنفع منها كل امرأة عندها بيبي. يعني جربتها لصغيري ومشت معاه. شنو نستحقوا في الوصفة هذه؟ نستحقوا كيردون لأني يعني عندي كيردون أو أي حاجة أنتم تحبوا تنقوا بها، وعندنا لهني الزيت، وعندنا ورق الخروع. احنا في تونس في جنوب التونسي يسموهم ورق الخروع، وهذه من شفاء اللي هي باش نعتبرها البيبي. باهي، أول إتاب شنو نعملو؟ نشدو هذا الكردون هذيا ننقبو بها أوراق الخروع هذوما، نشدو زوز أوراق ننقبوهم بيان بيان كا الفاصون هذي كا كلها، وبعدها هي نشدو الورقة الأولى وندخلو هكا وندهنوها بالزيت كلها كيف كيف الورقة الثانية. بعد نجيبو البيبي ندهنوله من هنا صدرة بالزيت الدافي هذايا، وندهنوله ظهره كيف كيف بالزيت الدافي. وبعد نجيبو الورقة الأولى نحطها من قدام هكا على صدر البيبي، الورقة الثانية هكا على ظهر البيبي، طبعا مدهونة الظهر والصدر ومنقوبين الورقتين ومدهونين بالزيت الدافي، زيت الزيتون الطبيعي طبعا. وبعد نغلفو البيبي بالباهي نغطوه بالكتيه ونخلوها ليلة كاملة. تو تشوفوا الصباح كيفاش يصبح صغيرك، يصبح لا يكحله شي ومن بليس يصبح مرتاح على الآخر. وهذه هي طريقة صحية طبيعية نافعة جدا من دون طبيب من دون أي شيء، ولهذا ننصح بها كل امرأة. الوصفات الطبيعية في الدار خاصة للرضيع اللي عمره شهر وشهرين. وهذه هي الوصفة إن شاء الله تكون نافعت لكم، وإن شاء الله تستنفعوا منها يا ربي ويستنفعوا منها صغيراتكم ويا ربي يا كريم. هذا اللي نستحقوه احنا اللي صغارنا يستنفعوا وكهو. وبربي اللي عجبت الوصفة هذه كانت افيكاس معاه يعملنا جيم ويعملنا ينزل على الجرس ويعمل ابوني باش ديريكت كل فيديو نهبطوه يوصله. وان شاء الله يكون يا ربي حصلت لكم الافادة وتكون فايد لغراريكم. وهذا مش نقول لكم، ويعطيكم الصحة ويا ربي ان شاء الله يشفي كل الصغيرات.